يا خوتي، كل ما نروح ناكل salade César في برا نلقاها زادت في ال prix. حلفت ما نزيدش ناكلها، قلت نولي نديرها في الدار. ايا نديروها كيف كيف. واش l'équipe؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير. بسم الله. هنا عندي نص صدر تاع دجاج قطعته شرائح، درت عليه شوية ملح، فلفل الكحل وشوية توابل تاع الدجاج، 2 ملاعق تاع زيت زيتون، ورحت حطيته direct فوق مقلة اللي كانت سخونة مليح. طاب من زوج جوايه، نحيته ورحت ال pain de mie. انا درت complet، ما ديروا واش عندكم. هكذا قطعته، درت له زيت زيتون وبعثته لل four. وروحوا نوجدوا ابن صوص صحية تقدروا تذوقوها: علبة تاع fromage régime، سنيناتهم، 3 ملاعق تاع زيت زيتون، ملعقة تاع خل، ملح، فلفل الكحل واعشاب عطريه. خلطوها وراهي واجده. ومن جهة كنت حاب ندير معاها jus، تما رحت جبت كامل واش كان عندي، وقلت نجرب معاكم هاد العصاره تاعي جديدة من la marque Moulinex الغنية عن التعريف، اللي تجيكم بالقوة تاع 350 واط. جبتها من عند Maison Électroménager، رايح نخلي لكم الصفحة والرقم تاع الهاتف. قلت نجرب الحاجة الاولى، حطيت زروديه، تشينا والقارص والخيار، هادو ساهلين عصرتهم facilement. زدت تحمست، رحت جبت لها التفاح وال betterave. شوفوا ال jus اللي عطاتني، والحاجة المليحه شوفوا كيفاش تخرج كامل القشر وحدهم وال jus صافي. لازم عليكم تكون عندكم وحده كيما هي في الدار. عاودت وليت la salade تاعي ونحطيت هذيك la salade بعد ما قطعتها هكذا، درت عليها les tomates، ال fromage، الخيار، هذاك ال pain de mie اللي حمصناه، زدت عليه هذاك ال poulet تاني، درت لها la sauce من الفوق هكذا، سربيت مع ال jus هذاك تاعي اللي كنا وجدناه. وهكذا طبق صحي 100% وتاكلوه غير في الدار وتستمتعوا به، خير من اللي تروحوا تمدوا بقرة وبنتها في les restaurants. بصحتكم.